صباح الخير عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم راه نشارك معكم واحد الفطور ديالي اللي هو بسيط. درت بطيبيطات كيف ما كتشوفوا، انا كنخبز فيهم، عجنتهم ورقدتهم، دابا كنخبز فيهم باش غنفطر. هما بريد تاتاي، وانتم عارفيني صحيحه على قد الحال. اللي شاف هذا المحتوى يبارطاجي وديروا ليا متابعه، وشكرا لكم بزاف. وملي غادي ان شاء الله نخبزو ونقادو غادي نشاركو معكم البنات. كيف ما كتشوفوا تبارك الله، شوف كي كيدير، هذا هو السر ديالو. دابا غادي نقلبها، ها نتوما كي كتشوفوا. كيف ما كتشوفوا ها هو الفطور ديالي، ها هو البطبوط اللي وريت لكم كنت كنخبز فيه قبيلة. تبارك الله ما شاء الله، جا فشفش تبارك الله. شوف دابا درت الزبدة بلديه ودرت العسل والزيت البلدية، واللي بغى شي حاجة يدير بها باش ما نخسرش كلشي. دابا انا غندير ليا انا القياس ديال الزيت هنا فوق، بسم الله. كيف ما كتشوفوا على بركة الله. دركا سمحوا لي، واللي عجبو المحتوى ما يبخلش عليا ب like، وكنشكركم بزاف.